اول من فسر القران جزائري. علاش عبد الله بن العباس رضي الله عنه ولد عم الرسول ما درتو عليه الفيزا؟ عطيتوه الجنسية؟ ماشي هو سيد المفسرين؟ ماشي هو ترجمان القران؟ علاش عبد الله بن مسعود اللي كيعتبر واحد من كبار المفسرين ماشي هو من اوائل المفسرين؟ هادو هما جوج اوائل المفسرين. نكملوا نسمعوا هاد خونا. لكن ما نعرفوش تاريخنا. ما كتعرفوش نعرفوه لك. استقليتوا في 1962، تما بدات الجزائر. قبل من 1960 ديما كنتم محتلين، هذه قرون وقرون والف سنة وانتم محتلين، عمركم ما حكمتوا روحكم. ديما كانوا كيجي حد يحكمكم، يا اما المغاربة يا اما التواركه يا اما شي حد كيجي البيزنطيين او اي واحد كيجي وكيحكمكم. ما نعرفوش حتى بابا حسن، هذه علاش سموها بابا حسن؟ في الصراحة انا ما عارفش علاش سموها باب حسن. الله يخليك الا ما تقول لنا، فيدنا بهذه المعلومة التاريخية المهمة، نعرفوا باب حسن علاش سموها باب حسن؟ شكون هو باب حسن؟ على من سموها؟ شكون هذا باب حسن؟ فيدنا الله يخليك يا دكتور علم التاريخ، شكون هذا باب حسن؟ شكون؟ شوقتينا نعرفه. نعم، دائما دايات الجزائر لقن بريطانيا درسا لن تنساه في تاريخها. ويلي حيانا، داي بداية الجزائر يعني تركي، يعني عثماني كان كيحكم عليكم، مفتخر به، مفتخر بواحد مستعمر كان كيستعمرك. على من سماو؟ انا يسحب لي غتقول لي شي واحد جزائري وداروا فعل مستعمر جزائري. واش اجي بعدا نشوف واش بصح لقن انجلترا شي حاجة، تسنى نشوفوا. قال لك لقن فرنسا وبريطانيا درسا لن تنساه. ملي كدير واحد ال recherche شوية بال français، حيت بالعربية ما دايرينش هما، ملي كدير شوية بال français كتلقى بانه بابا حسن قتلو ميزوروتو، شي قرصان جزائري سميتو ميزوروتو، لانه اعتبره خائن، لان مشى دار واحد المعاهدة فيها الخنوع مع فرنسا، كيف كتشوفوا دابا في الوثيقة اللي الفوق. قراو لاولادنا باللي الصحابة مدفونين في هذا البلاد. بصراحة لما كيبان على هادشي اللي كتقول انت راه ما قراوكم والو، راه ما كيقراوكم والو، ولا اللي داكشي اللي كيقراوه لكم راه كيكبوه في الرملة وصافي. لان هادشي اللي كتقول انت كله ما عندوش علاقة بالقرايه ولا عنده علاقة بشي حاجة فهمتيها في حياتك. ماشي مشكل اسيدي، قلنا شكون الصحابي اللي مدفون عندكم؟ شكون هو هذا الصحابي اللي مدفون عندكم؟ من الذي يعلمنا ويقول لنا بانه في البلاد هذه كاين نبي مدفون؟ قلنا بعدا شكون هو الصحابي اللي مدفون، عاد نشوفوا النبي اللي مدفون. واش الشريف قلنا شكون الصحابي بعدا اللي مدفون؟ سيدي يوشع بن نون في الغزوات، والقبر تاعو مازال موجود. هذا الغلام اللي كان مع سيدنا موسى عليه السلام اصبح نبيا، مدفون عندكم يا الجزائريين. انا كنطالب السلطات المغربية ما تبقاش تصيفطهم الكتاميه، لان هذا السيد هذا كيضرب شي كتاميه خطيرة، كتعطيه شي ارقام وشي معلومات ما كاينينش في الوجود. لان سيدنا يوشع بن نون مدفون في الاردن، وهذه حقيقة تاريخية كلشي عارفها، والقبر ديالو مازال موجود. اجاب الاردن الجزائر، ياك ما عطيتوه الجنسية بلا خبار وهزيتوه وحطيتوه في الجزائر. في الاسلام اول مسجد بني في الجزائر مسجد المهاجر ابي دينار في ميلا 96 هجرية. الله اكبر. وهذاك مسجد قباء ومسجد المدينة فين كان كيصلي الرسول، فين كانوا كيصليو الصحابة؟ اول مسجد تبنى في الجزائر. عليها فين تبعت الرسول صلى الله عليه وسلم؟ واش في خربقتيني انا بهاد المعلومات ديالك دابا. واش تبعت محمد في مكة ولا في الجزائر، ولا الجزائر هي مكة؟ تشاو تشاو بسلامه.